10 أدوية ما ينفعش توقفهم من نفسك، ولو الدكتور اللي وقفهم لك برضه ما ينفعش يوقفهم مرة واحدة. الأسبوع اللي فات جالي شاب عنده حوالي 25 سنة بيشتكي إن ضربات قلبه سريعة، مش قادر ياخد نفسه، عنده وجع في صدره وحرفيا حاسس إنه بيموت. فسألته أنت بتتعالج من أي مرض أو عندك مشاكل صحية؟ قال لي أنا كانت ضربات قلبي بتبقى سريعة والدكتور وصف لي دواء علشان يهدي ضربات القلب، وكان طلب مني بعض التحاليل علشان يشوف سبب ضربات القلب السريعة دي إيه. وأنا بصراحة طنشت وما عملتش التحاليل ده ولا رحت له تاني. قلت له طيب هل انت لسه مستمر على الدواء اللي هو اداهولك؟ قال لي لا بطلته من 3 ايام. قلت له هل الدكتور هو اللي طلب منك انك تبطل الدواء ده؟ قال لي لا، انا لما لقيت نفسي كويس بطلته من نفسي. قلت له الاعراض اللي موجوده عندك دي هي اعراض الانسحاب بتاعه الدواء اللي انت كنت بتاخده، هو انت ما تعرفش ان الدواء ده ما ينفعش ان هو يقف مره واحده؟ قال لي وانا هعرف منين؟ قلت له هو انت ما بتتفرجش على قناه دردشه صحيه على اليوتيوب؟ قال لي ايه قناه دردشه صحيه دي؟ قلت له دي قناه بتهدف الى نشر الوعي الطبي بالادله العلميه الموثوقه ومحاربه الدجل والنصب باسم الطب والمعلومات الطبيه الخاطئه المنتشره على السوشيال ميديا. فلو انت مهتم بالنوع ده من المحتوى يا ريت ما تنساش تشترك في القناه وتفعل الجرس عشان توصلك فيديوهاتنا اول باول. انا محمد ياسر، طبيب بطنه وعنايه مركزه، ودي دردشه صحيه. قبل ما اقول لكم على الادويه اللي ما ينفعش انها تقف مره واحده، حابب افكركم بالقاعده اللي احنا حطيناها مع بعض يمكن من اول ما بدات فيديوهات على القناه هنا، واللي باكد عليها في كل مره. القاعده بتقول ان احنا ما ينفعش ان احنا ناخد اي دواء ايا كان الا اذا كان تحت اشراف طبي، ولو الدكتور كتب لك الدواء ده ما ينفعش انك لا تلعب في الجرعه بتاعته ولا توقفه الا بعد استشاره الدكتور اللي كتبه لك. والادويه اللي انا هذكرها النهارده هي مثال فقط لتاكيد هذه القاعده وليس لخرقها. بمعنى ان انت لو بتاخد اي دواء وما لقيتوش موجود في ال10 دول ما تقولش خلاص انا كده العب في الجرعه براحتي او اوقفه براحتي، لا ده انا بضرب لك مثال بال10 ادويه اللي انا هذكرهم النهارده بانك لو لعبت في الجرعات او وقفت الدواء بدون الرجوع الى الدكتور بتاعك فانت حرفيا ممكن تعرض نفسك للوفاه زي ما هتشوف كمان شويه. الحاجه الثانيه اللي انا عاوز اوري لك برضو ممكن الناس اللي موجودين على السوشيال ميديا واللي اغلبهم مش متخصصين ممكن يعملوا ايه في المرضى اللي ماشيين على الادويه دي، لان معظم الادويه اللي انت هتسمعها النهارده اغلبها سيء السمعه. يعني ايه سيء السمعه؟ يعني مفيش حد من اللي موجودين على السوشيال ميديا هتلاقيه بيمدح فيها، بل بالعكس هتلاقيهم بيذموها وبيقولوا لك الاثار الجانبيه بتاعتها واللي هي خطيره فعلا. فاللي عاوز اقوله لك انك لو ماشي على واحد من هذه الادويه واقتنعت بكلامهم وحسيت ان الدكتور بيموتك، فانت ما ينفعش باي حال من الاحوال انك توقف الدواء من نفسك. حتى لو اقتنعت بان الدواء ده فيه هلاكك لازم ترجع تاني للدكتور وتقول له لو سمحت قبل ما تموتني وقف لي الدواء ده، لانك لو سمعت كلامهم واقتنعت بان الدواء ده مضر ووقفته مره واحده فانت حرفيا ممكن تموت نفسك. تعالوا بقى نشوف ال10 ادويه اللي موجودين معانا النهارده واللي ما ينفعش انك توقفهم مره واحده ولا ينفع توقفهم من نفسك. دواء الكلونيدين ده واحد من ضمن الادويه اللي بتستخدم لعلاج ارتفاع ضغط الدم عن طريق ان هو بيهدي ضربات القلب وبيوسع الاوعيه الدمويه. كمان ممكن يستخدم في علاج فرط الحركه عند الاطفال. الدواء ده لو حضرتك ماشي عليه او ابن حضرتك ماشي عليه ما ينفعش انك توقفيه مره واحده، لان الموضوع هيقلب باعراض انسحاب خطيره جدا بسبب زياده هرمونات الاسترس زي الادرينالين والنور ادرينالين والدوبامين. فلو حضرتك وقفت الدواء ده مره واحده الهرمونات هتعلى مره واحده وهتعلي لك الضغط بتاعك مره واحده، فبالتالي برضو ممكن تدخلك في مشاكل الضغط العالي. رقم 2 مجموعه البيتا بلوكرز او الادويه اللي بتقفل المستقبلات اللي اسمها بيتا. الادويه دي من اشهر الادويه اللي بتستخدم لعلاج ارتفاع ضغط الدم وسرعه ضربات القلب، ضعف عضله القلب، جلطه القلب، وبرضه بتستخدم لعلاج التوتر والقلق لانها بتقلل من فعاليه الجهاز العصبي السمبثاوي واللي بيكون شغال بزياده ساعه القلق والتوتر. فهي الحقيقه مجموعه مشهوره جدا وبتستخدم لاغراض كتيره جدا، علشان كده مهم جدا انك لو بتاخدها لازم تاخد بالك انك ما ينفعش توقفها مره واحده وما ينفعش توقفها الا بعد استشاره الطبيب بتاعك، لان حضرتك لو وقفتها مره واحده ده هيؤدي الى ارتفاع في ضغط الدم بشكل مفاجئ كرد فعل من الجسم، هيؤدي الى زياده ضربات القلب، هيؤدي الى الم في الصدر، ممكن يؤدي الى نوبه قلبيه واللي ممكن توصل الى الموت المفاجئ. والغريب في الامر ان الحاجات دي كلها ممكن تحصل لواحد عمره ما اشتكى من القلب ولا كان عنده مشكله في القلب قبل كده. فعلشان كده لو انت ماشي عليها لاي سبب من الاسباب ما ينفعش انك توقفها مره واحده. فيلا فاكسين ده واحد من الادويه اللي بتستخدم لعلاج الاكتئاب والقلق والتوتر، وبرضه احيانا ممكن يستخدم لعلاج الاعراض اللي بتحصل بعد انقطاع الحيض عند السيدات. ده لو اتوقف مره واحده ممكن يعمل حاله من الهياج وعدم الراحه والعرق الغزير والدوخه، كذلك ممكن يخلي الشخص عنده شعور بالتعب والارهاق
وغممان النفس، والموضوع ممكن كمان يوصل لرعشه. فلو في حد ماشي على الدواء ده ما ينفعش ان هو يوقفه مره واحده، ولازم يرجع للدكتور بتاعه قبل ما ياخد الخطوه دي. بروكسيتين ده واحد من الادويه الشهيره اللي بتستخدم لعلاج الاكتئاب والقلق. ده برضه ما ينفعش انه يقف مره واحده، والا هيؤدي الى اعراض انسحاب بتتمثل في غممان نفس، ترجيع، اسهال، صداع، دوخه، عرق غزير، رعشه، دوار، لخبطه في النوم زي ارق او احلام اليقظه. كل الاعراض دي ممكن تحصل لو انت بطلت الدواء مره واحده من نفسك. البنزودايازيبينز دي واحده من اشهر المجموعات اللي بتستخدم لعلاج القلق والتوتر، يعني بتستخدم كمهدئات. فلو حضرتك ماشي على دواء من المجموعه دي ما ينفعش انك لا توقف الدواء مره واحده، ولا حتى انك تقلل الجرعه بتاعته بشكل مفاجئ. ليه؟ لان لو حضرتك عملت كده ممكن الموضوع يوصل لتشنجات، فبالتالي الموضوع مش هزار. توبيراميد ده ايضا واحد من الادويه اللي بتستخدم لعلاج الصرع والتشنجات، وبيستخدم كمان لعلاج الصداع النصفي. كذلك بيدخل في بعض ادويه التخسيس، وايضا بيستخدم في علاج ادمان الكحول. برضو لو حضرتك بتاخد الدواء ده لاي سبب من الاسباب ما ينفعش انك توقفه مره واحده، والا الموضوع ممكن يوصل معاك لتشنجات. الجابابنتين دي واحده برضو من اشهر المجموعات اللي بتستخدم لعلاج الصرع والتشنجات، وبتستخدم بصوره شائعه جدا لعلاج الام الاعصاب، زي الام الاعصاب الطرفيه اللي بتحصل في مرضى السكر او المدخنين. كتير منهم احيانا بيحس بشكشكه وتنميل والام في الاطراف. الدواء ده واحد من ضمن الادويه اللي بتستخدم لعلاج الالام دي. كذلك برضو اي الام لها علاقه بالاعصاب زي الحزام الناري مثلا، فالادويه دي من الادويه المشهوره جدا اللي بتستخدم لهذا الغرض. برضو لو حضرتك ماشي عليها ما ينفعش انك توقفها مره واحده. ليه؟ لان لو حضرتك وقفتها مره واحده ممكن يحصل لك اضطراب في درجه الوعي، وعرق غزير، ومشاكل في المعده، وارق. فبالتالي برضو لو حضرتك ماشي عليها وعاوز توقفها لازم ترجع للدكتور بتاعك، او لو عاوز تقلل الجرعه برضو الدكتور هو اللي يقرر لك ده. ادويه الاسترويدز او الاسم المشهور الكورتيزونات. الاسترويدز واحد من اقوى مضادات الالتهاب اللي موجوده على وجه الارض، وعلى الرغم من انه سيء السمعه الا انه مهم جدا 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 في بعض الامراض، واللي للاسف بيكون هو الخيار الامثل بالنسبه لبعض الناس. وبقول للاسف لان هو فعلا مشاكله كتير، والسمعه اللي طالعه عليه مش من فراغ. بس في حاجه لازم تبقى فاهمها كويس جدا، اللي بيتقال عنه على السوشيال ميديا واللي انت بتسمعه عنه مش هيجي 1 من 10 من اللي الدكتور بتاعك يعرفه عنه. بمعنى ان الدكتور اللي كاتب لك الاسترويدز دي عارف كويس جدا الاثار الجانبيه بتاعته، وهو قبل ما ياخد القرار ده فكر فيه مليون مره، لان احنا كدكاتره عندنا فوبيا اصلا من موضوع الكورتيزون ده. ليه؟ بسبب الاثار الجانبيه الخطيره بتاعته، ومع ذلك بنكون مضطرين احيانا ان احنا نكتبه لبعض الناس. فتاكد انه لو الدكتور كتبه لك انه كتبه لك بعد تفكير عميق جدا ولما ملقاش بديل، وساعتها هيكون الكورتيزون هو افضل خيار بالنسبه لك ومفيش حل تاني. ودي رساله برضو للناس اللي بتلعب كمال اجسام، اللي بياخدوا ستيرويدز عمال على بطال او بدون داعي او بدون استشاره طبيب. انا بقول لكم احنا علشان نكتبه لمريض محتاجه بنفكر مليون مره علشان الاثار الجانبيه بتاعته، فانت ما تعرضش نفسك له طالما انت مش محتاجه. فحضرتك لو الدكتور كتب لك الاسترويدز دي ما ينفعش لا توقفه مره واحده ولا تلعب في الجرعه بتاعته بدون استشاره الدكتور بتاعك، لانك لو عملت ده هيحصل لك اعراض انسحاب خطيره جدا، من ضمنها ضعف شديد، غممان نفس، ترجيع، اسهال، الم في البطن، وصداع، ودوار. فاللعب في الجرعات بتاعه الاسترويدز او انك توقف الدواء من نفسك دي في منتهى الخطوره. المسكنات الافيونيه او الاوبيويدز دي مسكنات من اقوى المسكنات اللي موجوده على وجه الارض، واللي بتستخدم غالبا بعد العمليات الكبيره، وكذلك برضو الناس اللي عندهم كانسر ممكن يستخدموها لان الالام بتاعتهم بتبقى صعبه، والمسكنات العاديه ما بقتش بتجيب معاها نتيجه. فبالتالي احيانا ممكن الدكتور يلجأ لبعض المسكنات الاوبيويدز او الافيونيه. برضو المسكنات دي ما ينفعش انها تقف مره واحده، وبيكون ليها اعراض انسحاب برضو بتكون عنيفه جدا في بعض الاحيان. من ضمن اعراض الانسحاب بتاعتها اسهال، الام في الجسم بشكل عام، عدم الراحه، والقلب. باكلوفين. شفتوا الدواء ده قبل كده؟ اعتقد ان كلكم شفتوه قبل كده. واحد من اشهر الادويه اللي بتستخدم كبسط للعضلات ومضاد للتقلصات. هو موجود على هيئه اقراص، وكذلك برضه موجود على هيئه حقن بيتاخد في الحبل الشوكي للناس اللي عندهم مشاكل في الحبل الشوكي او الناس اللي عندهم التصلب المتعدد. الحقيقه ان اعراض الانسحاب بتكون اشهر مع موضوع الحقن ده، بس برضه احيانا بتحصل مع الناس اللي بياخدوا قراص. فلو حضرتك بتاخده لفتره طويله فتاخد بالك انك لو وقفته مره واحده هيحصل لك منه اعراض انسحاب. زي ايه؟ زي عدم الراحه، الارق، ممكن يحصل لك اضطراب في درجه الوعي، ممكن كمان يحصل هلوسه وتشنجات، وممكن احيانا يؤدي الى هوس ذهني وجنون العظم. دول كانوا ال10 ادويه بتوع النهارده.
حابب اكد بس ان اعراض الانسحاب دي بتزيد كل ما كنت ماشي على الدواء لفتره طويله، او لو كنت بتاخد الدواء بجرعات عاليه. ساعتها لو وقفت الدواء مره واحده هتلاقي اعراض الانسحاب بقت اعنف مما اذا كنت لو بتاخد الدواء ده لفترات قصيره، او لو كنت بتاخد بجرعات بسيطه. في النهايه زي ما قلت لكم، الادويه دي ما هي الا امثله على القاعده اللي احنا حاطينها، ان ما ينفعش انك تاخد اي دواء الا بعد استشاره الطبيب بتاعك، وكذلك ما ينفعش لا تلعب في الجرعات بتاعته ولا توقفه الا بعد ما تستشير الدكتور بتاعك. يا رب الحلقه دي تكون خفيفه كده ولطيفه واستفدتوا منها، ويا ريت لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب للقناه، وما تنساش تشوف الحلقات اللي فاتت. انا محمد ياسر ودي كانت دردشه صحيه.